عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. باش نشوفوا مع بعضنا الفورماسيون بي اتش بي. دونك باش نبدو بانترودكسيون باش نفهموا فيها الفرق ما بين السيت ستاتيك والسيت ديناميك. دونك اول حاجه باش نعرفوا واش معناها سيت ويب. دونك الويب سايت هو ان جينيرال انسامبل دي باج hyper liés مربوطين ببعضهم واكسيسيبل ا اون ادريس ويب مع اليو ار ال هذاك اللي نحطوا فيه ال www. par exemple facebook.com هذاك يسمى اليو ار ال. دونك الباج داكوي بالعاده اذا كان نخدموا بالبي اتش بي هي index.php والا index.html. دونك فما نوسيون لازمنا نعرفوها بالباهي اللي هي الديفيرونس ما بين المو كليون والمو سيرفور. Donc, lorsqu'on tape l'adresse في النافيغاتور اللي هو par exemple الكروم، أنا اللي تابيت الادريس بالنسبة للسيستم نعتبر كليون. الكليون هو l'ordinateur, smartphone, etc. l'ordinateur donc partie من les catégories clients كيف ما قلنا، وكل كليون يعتبر visiteur du site web. Alors que le serveur هو ensemble des ordinateurs puissants bien sûr فيهم مجموعة متاع لي سيت اللي احنايا باش نكسيدو لهم. دونك أغلبية لي زانترنت ما شافوش لي سيرفور وما نعرفوش حتى وين موجودين، وينجم السيت ويب يكون ديسبرسي على بليزيور سيرفور. دونك النوسيون اللي نفهمها من هنايا هو انه فما دو بارتي مهمين اللي هما لي كليون والسيرفور. السيرفور اللي موجود فيه السيت والسيت هذايا عنده ادريس والا نسموه احنا يو ار ال. دونك لي كليون il suffit يحل النافيغاتور يتابي الادريس هذيك يتحلوا السيت. دونك فما دو تيب نتاع سيت اللي هما السيت ستاتيك والسيت ديناميك. الديفيرونس لي ماجور ما بيناتهم هو انه السيت ستاتيك البارتيسيبون ولا الفيزيتور ما ينجم يعمل حتى شيء، alors que في السيت ديناميك البارتيسيبون ينجم يعمل enregistrement de données, modification, inscription, etc. les sites statiques تستخدم بالعادة les HTML ou CSS comme langage, bien sûr فما JavaScript وغيرهم, mais en général ce sont des langages côté client, alors que site web dynamique يستخدم بخلاف ال HTML و CSS langage PHP. دونك عندنا السيت ستاتيك يكفي انه الكليون اللي هو الفيزيتور يبعث دوموند للسيرفور يطلب منه السيت ويب، يسيفي يحط له اليو ار ال، السيرفور يرجع له الباج ويب اللي حاجته بها. alors que بالنسبه للسيت ويب ديناميك en général الكليون يطلب من السيرفور باج ويب، لي باج بالعاده تكون اون بي اتش بي، دونك السيرفور يلزمه يبدلها en HTML على خاطر الكليون ما يفهم كان ال HTML. بعد ما يعمل جينيراسيون تاع الباج ينجم يرجعها للكليون. بون ساعات اغلب الوقت لي سيت ويب ديناميك تكون فيهم enregistrement de données، دونك نستحقوا ال SGBD. وهنا تولي الانتراكسيون، الكليون يطلب من السيرفور الباج، السيرفور باش يبعث روكيت للباز دوني، والباز دوني بيان سور باش ترجع له الريبونس، السيرفور باش يعمل جينيراسيون تاع الباج سولون الريبونس نتاع الباز دوني ويرجع لنا الباج اللي حاجتنا بها بيان سور كيف ما قلت en HTML على خاطر الكليون ما يفهم كان ال HTML. Alors, quels sont les programmes nécessaires؟ بالنسبة للسيت ستاتيك نستحقوا حاجتين اللي هما l'éditeur de texte والنافيغاتور ويب. بالنسبة للإديتور دو تكست تنجم تستخدم أي إديتور كيما البلوك نوت، كيما النوت باد. فما دي إديتور يسهلوا الخدمة باش تنجم تخدم الباج فاسيلمون. وفما بالنسبة للنافيغاتور فما الموزيلا، الانترنت اكسبلورر، جوجل كروم، والوبجيكتيف نتاعهم هو باش نتستو السيت نتاعنا. اذا كان انت عملت سيت ستاتيك وتحب تجربه ماذا بيك تجربه على بليزيور نافيغاتور باش تشوف كيفاش باش تظهر الانترفاس نتاعك. بالنسبة للسيت ويب ديناميك نستحق الأكثر من الإديتور والنافيغاتور. ثم دي بروغرام سوبليمونتير اللي هما لاباتش اللي بالنسبة لنا يمثل السيرفر ويب،
le plugin PHP اللي هو يسمح للباتش باش يفهم ال PHP ويعمل الجينيراسيون تاع لي كود en HTML والماي اس كيو ال اللي هو système de gestion de base de données اللي تصير فيه l'enregistrement de données d'une manière organisée. Donc هذوما اكيد باش نشوفوهم ان شاء الله في لي فيديو الجايين. مي لازمنا نفهموا البرانسيب. اذا كان ما فماش سيرفر ويب دونك راهو ما تنجمش تخدم سيت ويب ديناميك. alors اذا كنت تحب تصنع سيت ويب ديناميك tu es obligé اللي انت تعمل الانستالاسيون تاع لي زوتيل هذوكم séparément bien sûr. دونك لازمك تنستالي لاباتش والبلاجين والماي اس كيو ال، والا طريقه اسهل هو انك تنستالي الباكيج كامل ويكون حاضر في دي لوجيسيال كيما الويب سيرفر كيما المامب كيما اللامب كيما الاكزامب. بالنسبه للويندوز اون جينيرال نستخدم الويب سيرفر والاكزامب سيرفر والايزي بي اتش بي. دونك الويب سيرفر لهنايا لابريفياسيون تاع دبليو يعني ويندوز، الا يعني اباتش، الام يعني الماي اس كيو ال، والبي يعني بي اتش بي سيرفر. alors نتعدوا للموديول الثاني اللي هو السنتكس دو باز باش نشوفوا كلكو نوسيون دو باز باش نستحقوا لهم في الخدمه نتاعنا. دونك الكود بي اتش بي يلزمه يكون موجود في باليز supérieur point d'interrogation PHP و point d'interrogation supérieur، والا نجم نستخدم الطريقه العاديه اللي هي نستخدم سكريبت لانجويج ونحط entre double code PHP. دونك هذوما دو اكزامبل. بيان سور فونكسيون ايكو تسمح لي باش نعمل لافيشاج نتاع شين دو كاركتير. في الاكزامبل الاول جوست حطيت entre point d'interrogation bien sûr inférieur point d'interrogation، حطيت المساج نتاعي à la fin point virgule. les instructions في ال PHP لازم تكون فيها point virgule في الاخر كما اي لونغاج دو بروغراماسيون. وبعد عندي point d'interrogation supérieur، وعندي لهنايا script language equal PHP. حطيت الكود نتاعي et enfin سكرت السكريبت. alors les commentaires كلنا نعرفوا اللي الكومنتير تسمح لنا باش نفهموا اكثر الكود، مي ما عندهمش تاثير ما عندهمش بريسك حتى انفلونس على الاكزيكسيون تاع الكود. بيان سور اغلبيه ما يستخدموش فيهم، مي سي سون فريمون تري اوتيل سيرتو الشخص الكود نتاعو طويل برشا باش يفهم البارتيات فيه شنو قاعد يخدم. الكومنتيرات في البي اتش بي تنجم تكون بعد دوبل سلاش كيف تكون في ستار واحد، والا تكون بعد الدياز، والا entre slash étoile étoile slash. alors les variables في البي اتش بي دونك باش نبدو بالنون دو فاريابل. اسم نتاع الفاريابل في البي اتش بي يلزمه يبدا بالدولار مهما كان التيب. en plus بعد الدولار تنجم تلقى يا اما لتر ماجيسكول والا مينيسكول، والا التيري با هذاك اللي هو نخدمو بالويت بالعاده دونك نسموه انترسكور. بعد الكاركتير هذايا تنجم تحط دي لتر دي شيفر، والا الكاركتير انترسكور، والا لي كاركتير اكسنتوي. bien sûr les espaces ne sont pas autorisés، ما تنجمش تحط اسم variable ولا اسم fonction في espace. les types de variables en PHP فما 3 types مهمين اللي هما scalaire، les tableaux ou les objets. donc concernant les scalaires عندنا les entiers، les réels، les booléens ou chaînes de caractères. بالنسبة les tableaux فما 2 types اللي هما les tableaux scalaires ou les tableaux associatifs. و l'objet هما en général تنشوفوهم النوسيون orientée objet مربوط بالبروغراماسيون orientée objet، وهنا باش نحكوا على الكلاس ان شاء الله. دونك نبدو بال exemple هذايا. عندنا il n'est pas nécessaire en PHP de typer les variables. علاش في البي اتش بي ما نستحقش الانت اي، ما نستحقش باش نعمل string s، يكفي اللي انت تعمل اي ايجال 5 باش هو وحده يفهم اللي هو ستانونتي، ووقت اللي تعمل اي ايجال 5.2 يفهم اللي هو ريال، وقت اللي تعمل اي ايجال entre double quote bonjour يفهم اللي هي chaîne de caractères etc. donc il n'est pas nécessaire de tout de typer les variables en PHP. نتعدوا لي تابلو. alors التابلو بالنسبه للبي اتش بي قلنا هما فما 2 تيب، لي سكالير و لي تابلو اسوسياتيف. الحاجه الباهيه في التابلو en PHP
elle peut stocker plusieurs différents types. معناها تنجم تكون الكاز الأولى فيها entier، الثانية فيها réel، اللي بعدها تكون chaîne de caractères etc. Donc les données sont accessibles grâce à un indice. L'indice هذا ينجم يكون scalaire كالعادة ديما نبدو بالزيرو 0 1 2 3 etc. Donc وقتها نحكوا على tableau scalaire. والا يكون chaîne de caractères وقتها نحكوا على tableau associatif. Donc les tableaux associatifs sont plus utilisés et plus agréables à utiliser في PHP. خاطر تنشوفوا exemple mais وقت اللي تعمل انت tableau de nom اسهل من انك تعمل tableau de 5. Bien sûr نجموا نستخدموا les fonctions list array باش نصنعوا tableau. هذا exemple. عندي l'exemple الأول c'est un tableau scalaire. عندي فيه deux cases. الأول الكاز الأولى فيها entier اللي هو 12 والكاز الثانية فيها PHP اللي هو chaîne de caractères. Alors que بالنسبة للتابلو associatif عندي tableau سميتها توتو. entre les crochets حطيت âge adresse et nom. bien sûr لهنايا l'âge اللي هو باش يكون 0 l'adresse 1 nom 2 etc. اما بالنسبه لي اسهل اني نستخدم توتو اج باش نعرف اللي هو 27 يمثل لي الاج. توتو ادريس 22 رو لا ليبرتي اتسيتيرا ونو عنده بن صالح. هذا اكزامبل باش نفهموا كيفاش نستخدموا لا فونكسيون array باش نجم نعمل كرياسيون دو تابلو. دونك عندي تابلو اسوسياتيف سميناها دولار ا كالعاده كما قلنا يلزم تبدا بدولار. دونك دولار A فيه 4 كاز اللي هما color taste shape و name. فيهم les variables en chaîne de caractères red sweet round apple. alors que كي نستخدم الفونكسيون array يكفي نعمل égal array نحل parenthèse. bien sûr نحط les noms les titres نتاع les colonnes نتاعنا اللي هما color taste و shape و name ونعمل لك الفلاش اللي هو égal supérieur ونحط الفالور نتاعه فيرغول وفي الاخر بالكل نسكر بارونتيز بوان فيرغول. سي ترو سامبل. بيان سور فما ريمارك مهمه ياسر كيف تنسى ما تحطش لانديس كو سوا اللي هو باش يكون نيميرو ولا سكالير ولا شان دو كاركتير. ما تقلقش روحك خاطر اوتوماتيكمون PHP يبدا بالزيرو ويعمل لانكريمونتاسيون يبدا بلس 1 بلس 1 على قد ما انت تزيد دي فاريابل. دونك هنايا اكزامبل بار اكزامبل عملنا دولار موا وكروشي كهو فارغه ما فيهاش لا زيرو لا بروميي لا حد شيء. دونك حطينا الفالور جانفيي. دوزيام فاريابل هو فيفريي والتروازيام هو مارس. كيف نعمل ايكو دولار موا دو 2 بيان سور ما اني نبدا من الزيرو. دونك باش نعمل جانفيي زيرو février هو الدوزيام كاز اما النيميرو نتاعها 1 اي مارس اللي هي التروازيام كاز والنيميرو نتاعها 2 باش تطلع لي لافيشاج مارس. دونك لي فونكسيون لي اوبيراسيون لي اوبجي باش نشوفوهم او فور اي ميزور وقت كل ما نستحقوا حاجه ان شاء الله تو نتعرضوا لها. انا باش نتعدى تو الحاجه المهمه برشا اللي هي لونفوا دي دوني على خاطر حاجتي باش نوريكم ليكزامبل اللي تفهمنا عليه. Donc عندي لهنايا un petit rappel les formulaires. donc حسب ما تتفكروا في ال HTML les formulaires balises تنجم تحط فيه plusieurs éléments كيما les zones de texte les boutons radio les cases à cocher وغيرهم. et bien sûr كل élément عنده name والنيم المهم برشا خاطر هو اللي باش نبعثوا فيه الفالور اللي حشنا بها في ال PHP. Donc, ثم deux attributs obligatoires في الفورمulaire اللي هما الميثود والاكشن. بالنسبة للميثود عندنا deux types اللي هما الميثود de transmission de données يا الجيت يا post. تو نشوفوهم ديجا في l'exemple باش نخدموه. البوست permet de envoyer les données stockées dans le corps de la requête alors que get يبعثها في l'URL bien sûr séparé à l'adresse par point virgule. par point d'interrogation. L'action permet de spécifier la page qui traitera les données fournies dans le formulaire. L'action نحط فيها الباج اللي باش تعمل التريتمون تاع لي دوني اللي باش نبعثوهم. دونك باش نشوفوا اكزامبل. توا باش نخدم دو باج
page index.html باش نحط فيها الكود هذايا. c'est un simple code اللي هو form action. الاكشن متاعي باش تكون باج اسمها resultat.php، والميثود متاعي باش نستخدم البوست وبعد كده نبدلوها بالجيت. دونك جوست هنايا entrer votre prénom input type égale text، النيم متاعها سميتها prénom، وعندي لهنايا البوتون سبميت اللي باش تعمل لي الفاليداسيون. وقت اللي نكليكي على البوتون سبميت المفروض اللي انا باش نبعث البرينون الباج اسمها resultat.php avec la méthode post. لهنايا عندي الباج resultat.php كيف ما تشوفوا الكود متاع السكريبت PHP inférieur point d'interrogation نورمالمون هنا فما PHP ناقصة echo prénom égal، وعندي لهنايا echo دولار post وحطيت اسم الفاريابل النيم اللي هو نيم هذايا حطيته هنايا انتر كروشي انتر دوبل كوت بيان سور. وفي الاخر نسكروا الفورمولا نسكروا الباليز نتاع البي اتش بي. دونك قبل ما نخدموا الخدمه هذه بالصحيح باش نوري لكم اللي هو ما ينجمش يفهمها الكليون. دونك جوست تبعوا معايا لحظه. انا باش نصنع ان دوسيي على البيرو باش نسميه بي اتش بي. دونك فاست الدوسي هذايا باش نعمل دوسي اخر نسميه بوست خاطر الخدمه نتاعنا باش تكون بالبوست. ديزولي بوست. دونك لهنايا باش نعمل دو فيشي، باش نعمل فيشي باش نسميه index.html بيان سور باش نحي التكست هذيك، وباش نعمل resultat.php. كان تلاحظوا هنايا التيب نتاع الدوكيمون سي ان دوكيمون تكست جوست باش نعمل فيه كوبي كولي للكود اللي عندنا، وبعد باش نحوله ل HTML والاخر باش نحوله en PHP. donc contrôle et enregistrement. donc باش نحي هذا et باش نعمل كوبي قلنا اسمه PHP. كنترول اس. دونك باش نحي البوان تكستي. الوغ باش نشوف الكود لهنا عندي PHP echo prénom égal voilà اي فوالا هذا الكود متاعي. باش نحاول نعمل الاكزيكسيون نتاع اندكس. دونك هذه الباج اللي باش تخرج لي entrez votre prénom الاسم متاعي فاليدي. مي باش تلاحظوا لهنا اللي الفيشي resultat.php باش يهبط لي ما هوش باش يتحل، ما هوش باش يعمل حتى اكسيون، الوغ كو المفروض انه يحل لي فيناتر مكتوب فيها حسب مكتبنا مكتوب فيها برينون ايغال ويحط لي الاسم. دونك لهنايا شنو باش نعمل بالضبط؟ جو في فيرمي الكود نتاعنا باش نهز الدوسي هذايا كله PHP باش نحوله تحت السي دو بوان تحت الوامب سيرفر. دونك نلقو دوسي اسمه www. نجي لهنايا نحط الدوسي PHP. بيان سور لهنايا ما نجمش نحلو ديريكت من هنا، يلزم نحل السيرفر ويب باش نجم يفهمو. دونك جو في لانسي وامب سيرفر اللي انا ديجا عملت له الانستالاسيون. يلزم تتاكدوا اللي الوامب سيرفر يولي الكولور نتاعو انفير معناها راهو يخدم. دونك اوكي
قاعد يلانسي في لي سيرفور نتاعو. دونك كان تلاحظوا هنايا اللون نتاعو روج مازال. دونك ولا اورانجي. بون بالعادة ما يستحقش ياسر وقت مي بارفوا il nécessite voilà انا ولا vert. دونك باش نحل local host. alors local host voilà عندي ensemble des projets منهم projet اللي سميت انايا PHP. فاست ال PHP باش نلقى عندي دوسي post. bon 0.0.1 c'est juste حكاية configuration. voilà post. وقت اللي نكليكي عنها باش تطلع لي الفناتر نفسها اللي حليناها قبيله widate valider et voilà باش يكتب لي prénom égal widate. لهنايا تلاحظوا اللي المره الاولى ما حبش يقبلها الريزولتا.php مي توا قاعد يقبل فيها. دونك هذايا بالنسبه للبوست. باش نجربوه بالجيت. باش نعمل كوبي كولي للكود هذايا باش نبدل اسمه جيت. بيان سور باش نحل الكود هذا جو في فير الموديفيكاسيون في الميثود باش نردها جيت. اي بيان سور باش نعمل موديفيكاسيون في الريزولتا.php في بلاصه هنايا في دولار بوست نعمل دولار جيت. الغمارك اللي نسيت ما قلت لكمش انه الفاريابل اللي يجيبوهم من الباج نبعثهم من باج الباج لازم نحط دولار الاندرسكور. الميثود نتاعنا كلها او ماجيسكول جيت ولا بوست وبيان سور نحطها اونتر كروشي النيم نتاعها. اي فوالا باش نحاول من هنايا نحل نفس الشيء. عندي بوست اي جيت باش نجرب نحل جيت widate valider et voilà. كان تلاحظوا هنايا ريزولتا نفسها prénom égal widate prénom égal widate مي الفرق لهنايا في الURL. عندي لهنايا post slash resultat.php alors que هنا عندي get slash resultat.php point d'interrogation prénom égal widate. دونك تتفكروا وقت اللي قلنا في هنايا انه الجيت يبعث لي دوني كودي سور الURL. دونك اذا كانت باش تبعث مود باس لازمك تثبت. اذا كانت باش تبعث دي دوني كونفيدونسيال ولا لازمك تخبيهم ما تستخدمش الجيت لازمك تستخدم البوست. مي اون جينيرال راهو يبعث بالجيت البي اتش بي. دونك هذا حبيت نوري لكم اليوم الفرق ما بين البوست والجيت. وين باش تحطوا الدوسيي الخدمه نتاعكم لازم تحط كيف ما قلنا تحت الوامب والا الوامب 64 حسب الفيرسيون اللي صابها تحت www تحط دوسيي وتحط فيه الخدمه نتاعك. Et c'est tout. Merci pour votre attention. يعطيكم الصحة.